ال for loops. for loops اخويا ولا loops بصفة عامه، هي ملي كتكون عندك واحد ال instruction كتبغي تعاودها واحد العدد ديال المرات، يا اما حتى واحد ال condition تولي true، ولا حتى واحد ال condition تولي false، ولا الا كان عندك واحد ال index حتى يوصل مثلا لواحد، حتى هذيك الصراحة حتى هي واحد ال condition كتولي true. يعني واحد ال index مثلا اللي بقى تزيد فيه تزيد فيه تزيد فيه حتى يوصل لواحد العدد، العدد غادي تخرج انت من داك ال loop. دابا انا باقي كنهضر وانت يمكن ما فاهم والو. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نمشي نشوفو example. لنفرض هنايا عندنا print hello. دابا الا بغينا مثلا نعاودو هاد ال print ديال hello 10 ديال المرات، غادي خصنا حنا نعيطو ال print 10 ديال المرات ونعطيوها hello. فالا بغينا حنايا نكتبو واحد الكود اللي غادي ياخذ هاد print hello، نكتبوها مرة واحده، ولكن داك الكود غادي نقولوا له حنايا بقى تعاود 10 ديال المرات. غادي نخليه hello وحده، ولكن غادي نكتب واحد ال for loop. ال for ال syntax ديالها هي هادي، كدير for كتفتح القوس. عادة ال for loop كيستعملوا فيها واحد ال variable اللي كتكون هي ال index ولا واحد، المهم واحد ال variable كتبقى incrémenter ها ولا تنقص منها على حسب شنو باغي انت دير. وكيكونوا وسط ال for loops، وسط الاقواس ديال ال for loop، كيكونوا ثلاثة ديال الحاجات. الاولى فين كت initialiser شي variable الا بغيتي، الا كاع ما بغيتي غادي تخليها خاويه، ولكن ضروري ما دير هاد ال semicolon. الثانية هي ال condition، خاصها تكون boolean، خاصها تكون كت retourner true ولا false، ما يمكنش تكون هنايا شي حاجة واحدة اخرى. وال bloc الثالث كيكون فيه واحد ال expression اللي عادة كنستعملوها باش نزيدو في واحد ال index. بامكاني انا ندير واحد ال for loop بحال هكا، ولا درت for loop بحال هكا و exécuter يت، غيبقى غير كيدور ما عمره غادي يخرج، يبقى ي printer hello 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 تت bloqua لك ال PC وتهلا. فلينا فرض حنايا قلنا بغينا نكتبوا هاد hello 10 ديال المرات، غادي ندير واحد int i كيساوي 1. في ال bloc الثاني ديال ال condition واحد boolean condition، ما حد هاد i صغر ولا كيساوي 10، يعني ما حد هاد ال i هذا يبدا من 1 غادي يبقى كيطلع حتى يوصل ل 10. الا كان هاد ال condition retourn true، ال loop كتبدا تعاود. الا retourn ات هاد ال condition false، كيخرج من هاد ال loop هادي. print هنايا نكتبو end of loop. وما خاصناش ننساو هنايا ال expression اللي غادي نستعملوها باش ن incrémenter يو داك ال i اللي هي i plus plus. دابا شنو درنا حنايا؟ هنا درنا واحد ال for loop، وسط هذيك ال for loop درنا واحد ال param سميناه i، عطيناه 1، وال condition باش تبقى هاد ال loop كتعاود ما حد هذاك i صغر ولا كيساوي 10. وفي كل مرة كنساليو واحد ال iteration، واحد الدوره، كل مرة كنجيبو واحد الدورة كنزيدو 1 في هذيك ال i، يعني غادي نضربو 10 ديال الضربات ولا 10 ديال الدورات وغادي نخرجو. dart run، هنا كاينين 10 ديال hello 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 hello، وفي الاخر print end of loop. الا بغينا يبان احسن بانه راه كي printer 10 ديال المرات، نقدروا هنايا مع هاد hello نزيدو ال value ديال i. dart run، فهنا شفنا انه بدا كيكتب hello hello 10 ديال المرات ومن موراها كتب end of loop. فين نقدروا نستعملوا هاد ال for loop بحال هاد الشكل هذا؟ هي الا كانت عندنا واحد ال list. دابا الا فرض عندك واحد ال list string users مثلا، علاش لا، ال user الاولاني هو محمد، ال user الثاني هو سعيد، وال user الثالث هو كريم، وعندنا ال user الرابع هو ابراهيم. دابا الا بغينا ن printer يو ال users، حنا قلنا كنعرفوا ان ال list تقدر تدخل له بواحد ال index، وال index ديال ال list كيبدا من 0 حتى ال length ديال ال list ناقص 1. مثلا هاد ال list هادي فيها 4 ديال ال elements، ال index ديالها ولا ال range ديال ال index ديال ال indexes ديال هاد ال list غتبدا من 0 حتى 3. علاش 3 وماشي 4؟ لان كنبداو من 0، الاول كيكون عنده index 0، الثاني عنده index 1، الثالث عنده index 2، والرابع عنده index 3. فهنايا الا بغينا نستعملوا هاد ال for loop باش ندخلوا كل index في هاد ال list، غادي خصنا نبدلوا هاد i بلاص ما تبدا من 1 غادي تبدا من 0. وهنايا في ال condition ما حد هاد i صغر من users dot length، users dot length غادي تعطيك length ديال ال users، غادي تعطيك 4 في هاد الحالة لان كاينين 4 ديال ال elements. ف i غادي تبدا من 0 ولا ال index غادي يبدا من 0، غادي يبدا يتزاد يبدا طالع ما حدو صغر من 4 ال length ديال هاد ال list. فملي غادي يوصل ل 3 غادي printer اخر element وغادي يتزاد، ولكن ملي بغى يعاود يدخل غي checker ال condition غيلقاه بانه ولات 4، 4 ماشي صغر من 4، 4 كتساوي 4، يعني غادي يخرج من ال loop. ولا جينا هنايا ودرنا print users. درنا brackets وعطينا هاد ال index، دارت run. تحت في console كيبان انه print لنا محمد، سعيد، كريم وابراهيم، يعني print كل element في داك ال list وخرج رسالة وملي وصل اخر واحد خرج. فدابا حتى الا كانت عندك مثلا 1000 user، ما غاديش تجي انت وتبقى دير print لكل user بوحدو، كل مرة تجي انت تبدل ال index. غادي تستعمل واحد ال for loop. داك ال for loop دير واحد ال index كيمشي من zero حتى ال length ديال داك ال array ولا داك ال list اللي انت خدام عليها، وت print ولا تدير به اي operation بغيتي. تقدر دير اي حاجة صراحه، ماشي بالضرورة غير ت print، على حسب شنو انت محتاج. كاين واحد النوع ديال ال loops واحد اخر سميتو ال while loop. ال while loop مختلف على ال for loop، لان ال while ملي كدير while خاصك تعطي واحد ال condition وصافي، ما كاين لا initialize لشي variable لا حتى شي حاجه. كتعطيه واحد ال condition، while هاد ال condition true غيبدا يتعاود هذاك ال bloc ديال هاد ال loop. ملي غادي تولي هذيك ال condition false غادي يخرج. يعني هنا الا بغينا نعاودو نفس هذاك ال example ديال ال for loop، شنو غادي نديرو؟ غادي ن déclarer هنايا ال index على برا، وهنايا غادي ندير while هاد index صغر من users.length، وغادي نعاود نعيط ل print users ديال i. ولكن هنايا ما خصناش ننسى واحد الحاجه، هو نعاود نعيط هاد ال i++، والا راه ما عمرو غادي يخرج من ال loop، غادي يبقى كيتعاود. كل مرة كيدير iteration كيمشي check ال condition، كيلقى i كتساوي zero، فيبقى ي print ديك الساعة غير محمد، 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 تعمر لك mémoire. دابا هاد ال while loop راه كتشبه ديك ال for loop ديال قبل، غير الفرق بيناتها ان دوك الاقواس ديال ال while loop كدير فيهم غير ال condition. اللي كانت عندك شي حاجة واحدة اخرى بحال increment لشي value ولا ال initialization ديال شي value كديرهم على برا، ولا ال incrementation كديرها للداخل ولكن ماشي وسط هذوك الاقواس. يعني انت خصك تعقل انك خاصك ديرها. دارت run، عطانا نفس النتيجه. كاين واحد ال loop واحد اخرى، واحد type واحد اخر هو ال do while. do while بحالو بحال ال while، غير الفرق ما بيناتهم ان في do while على الاقل كيت execute هذاك ال bloc مرة واحده. فحالاش؟ دابا مثلا هنايا درنا هاد ال i، جيت مع الاول وعطيتها كتساوي 14. ملي ندير دارت run ما غادي يعطيني حتى شي حاجه. علاش؟ حيت مع الاول قبل ما يدخل لهاد ال loop check واش i صغر user.length، لقاها false فخرج من ال loop، ما execute حتى شي حاجه. دابا الا كنت داير هنايا do while، ال condition كتجي حتى الاخر، يعني غادي exécuter داك ال bloc عاد غادي يمشي يشوف condition. هنا الا فرض دايرين حنايا condition بحال هادي النيت، شنو غادي يوقع هنايا؟ هذيك crash. غادي يعطينا بان 14 ماشي في ال range ديال 0 و 3. يعني ما تستعمل do while حتى تكون عارف راسك انه ماشي مشكل ت exécuter داك ال bloc مرة واحدة عاد تمشي ت checker على ال condition. هاد do while هادي اصلا قليل فين كنخدموها، كتستعملها في بعض اللعيبات، ولكن عادة غادي تبقى تخدم انت غير بال while او غادي تخدم بال for. اغلبية كيخدموا بال for، وال for عندها واحد ال forme واحد اخر كتسمى for each. ف كاين واحد ال pattern كتسمى ال iterator pattern، هي اللي مبازي عليها ال list. كيكون عندك واحد ال object فين كتقول له واش كاين next element، عطيني ال next element. الا كانت has next تعطيني next، وكتبقى تقدر تدور على ال elements اللي كاينين في واحد ال list ولا في واحد ال collection حتى كتساليهم. دابا الا بغينا نديرو for each غادي نستعملو for، ولكن بلاص ما نعطيوها هنايا واحد ال condition غادي ن déclarer واحد ال variable string user، غادي نستعمل واحد ال keyword واحد اخر in، ونعطيها هنايا users. يعني كنقول له لكل user وسط ال users exécuter هذا ال bloc. هو غادي يعرف كيفاش يدور على هذوك ال users، وكل element من هذوك ال users غادي يحطوا لي وسط واحد ال variable سميتها user، وانا وسط هذاك ال bloc نقدر ندير بها اي حاجه. user found user، دارت run، انا عطاني user found محمد، user found سعيد، كريم وابراهيم. الا لاحظتي هنايا الترتيب ديالهم بقى هو هو بحال ال index، غير هنايا ملي كتستعمل for each ما كيكونش عندك access لل index. يعني هنا الا بغيتي تعرف ال index ديال هذا ال user عندك كي دير، حيت هو اللي كيمشي يدير واحد ال iteration وكيعطيك غير ال value ولا كيعطيك ال element وسط واحد ال variable انت م déclarer ها. فالا كنتي محتاج ال index ما تستعملو، تمشي تستعملو بشي حاجه، I don't know، تستعمل for loop وتكون عندك index. الا بغيتي تستعمل for each كتكون انت عندك الغرض غير مثلا دوز على كاع ال elements ودير عليهم واحد ال operation. مثلا انا هنايا باغي غير ن print يهم، فمن الاحسن نستعمل for each. بقاو هاد جوج لعيبات هادو، break و continue. نقولوا عندنا واحد ال while loop. المهم break و continue كيخدموا في كاع ال loops، okay؟ so ماشي بالضرورة تكون خدام في ال while ولا ال for، اي loop كنتي خدام فيها تقدر دير break و continue. حنا ندير واحد example بال while. غادي يكون عندنا هنايا واحد int number يساوي 1، while هاد number هذا صغر ولا كيساوي 10، print number. دارت run، انا print لي ال number 10 المرات وكان غادي crash ي لانني نسيت هاد ال number هذا، نسيت ما درت له ال increment. دارت run، okay، so هنا print لي ال number 10 ديال المرات اللي هو 1، 2، 3، 4، 5 حتى 10. دابا الا جينا هنايا وبغينا اننا نخرجوا من ال loop الا كانت واحد ال condition true، مثلا الا كان هاد number كتقسم على جوج، هذا operator ديال ال mod، الا كان number قسمتي على جوج عطاك zero، يعني هاد number كتقسم على جوج، break. انا خاصني ندير له كيساوي zero، يعني number قسمنا على جوج وعطانا zero، break. لاحظ دابا الا درت dart run، print واحد، print جوج، خرج في حاله. واخا انا داير له condition يوصل حتى ل10، ولكن print رقم واحد. علاش؟ تشيكا ان رقم واحد واش كتقسم على جوج ولا لا، خرج ان رقم واحد كاع ما كتقسم على جوج. داز number plus plus، رجع ال condition، لقى number فيه جوج باقي صغير من 10، دار print، print جوج. ولكن هاد المرة ملي هبط ال if لقى بان ال number يتقسم على جوج، جوج mod جوج كتعطي zero، فدخل ال break. break كتستعملها الا بغيتي تخرج من واحد ال loop، تكون ال condition ديالها وصلت ولا باقي، كتخرج من هذيك ال loop. دابا ال keyword الاخر اللي هو continue، كتستعملو باش تسكيبي واحد ال iteration، يعني انت باغي تبقى في ال loop ولكن بغيتي تسكيبي واحد ال iteration. فلنفرض حنا مثلا بغينا نبرينتيو غير الاعداد اللي كيتقسموا على جوج، فكان بامكاني نجي هنايا ندير هاد اللعيبة بحال هكا، انا غادي برينتي غير الاعداد اللي كيتقسموا على جوج. كما كان بامكاني ندير واحد ال condition وحده اخرى معاكسة اللي هي هذه، الا كان number mod جوج كيخالف zero غادي نديرو continue، وهنا غادي نحيدو لهادي ال if. غير هنايا تطرح لنا واحد المشكل، هو ان خاصنا ضروري ما نديرو number plus plus عاد نديرو continue، والا غادي نطيحو في واحد ال infinite loop، غادي يبقى غير كيدير continue continue continue. غادي يبدا بواحد وغادي يلقاه كاع ما يتقسم على جوج، غيدير continue ويبقى واحد في هذيك الواحد. donc ضروري حنايا ما خاصنا نديرو number plus plus. بالنسبة لهذا ال exemple هذا في ال while loop كاع ما باين بانه مزيان، كتبان باننا درنا شي حاجة ما عندها حتى معنى. ولكن فين غادي تبان انها عندها معنى اكثر؟ الا كنا خدامين في ال for loop، فين كتكون ال incrementation خارجه على ال block ديال ال loop. مثلا غادي نرجعوا حنايا لهنايا، print number، number كيساوي واحد، number صغر اولا كيساوي 10، وهنايا نديرو number plus plus. دابا نقدروا ناخذوا هذه ندير لها continue بلا ما نحتاجو نعاودو نديرو number plus plus. هنايا dart run، print لنا غير الاعداد اللي كتقسموا على جوج. علاش هنايا ما احتاجناش نديرو number plus plus؟ حيت في ال for loop كتكون incrementation خارجه على ال block كما قلنا. اقل هذا، ايوا هذا ما كان. These control flow statements can be used to create complex logic. Yeah. So هاد ال control flow statements اللي شفناها حد الساعة هما اللي كتستعملوا باش تكري انت داك ال logic ديال ال app ديالك. كتخلي واحد الكود يتعاود بزاف المرات، كدير واحد ال conditions تشيكي عليهم واش هما true ولا false، الا كانت true نمشي لهنا، الا كانت false نمشي لهنا. هنا فين كيبدا ديك ال algorithms ديالك كيبانو، هنا فين كتبدا تحس بانك كدير شي حاجه، كدير الكود. اما داكشي اللي كنا كنشوف في الاول ديال ال data types، structures وداكشي، هادوك الصراحة غير structures ديال ال data، بلا هاد ال control flow ما يمكنلكش دير شي programme. فالبروغرامات هما مجموعة ديال ال data مع ال control flow instructions، كيديروا شي حاجة على ال data وكتكونتروليهم، الا كانت واحد الحاجة نديرو هادي، الا كانت حاجة واحدة اخرى نديرو هادي، او لا مثلا نبقاو نعاودو في هاد ال instruction مع حد واحد ال condition true. وهذا ما كاين. وغادي نجي لهنايا سيدي and غادي نسالي مع ال control flow. دابا normalement هما قال لك نقز نيشان ال Flutter، ولكن حنا ما غاديش نقزو نيشان ال Flutter. علاش؟ حيت باقيين بزاف د الحاجات خصنا نعرفوهم في ال Dart.